السلام عليكم l'équipe، فيديو جديد ونهار جديد، تبع معايا تشوف. غادي نوريك حاجة خفيف ظريف، غادي نوريك طريقه اللي تنقي بها السقف تاع السيارة كي يكون عندك مسخ على داخل. زكريا، les clients هنايا راهم معانا، غادي تشوفوا en direct. يا درا زكي، شاك داير فيها؟ انا خادمين هذه. صح، بصح انا ما نامنكش في الفيديو، خصك توريها لي en direct. نيشان ولا شي قالوا؟ نيشان. هذه هي، هاو هذا مسخ هنايا، خدمة لك produit هاوا polyvalent، pinceau وتبدا. وتبدا. غادي produit يرغوي لك كيما هكا، يموسي لك، شوف. par exemple. ها ياكل directement الوسخ. زيد زيد زيد، دخل معاه. très bien. موراها اش دير؟ موراها تمسح بال microfibre. microfibre معناتها كتانه، تمسح في كتانه. راك تشوف السطح كي راه، شو كان نردو له فيه. هذه هي، on a profité de l'occasion، سي جاي des produits، شفنا السطح تاعه كيما هكا، قلنا نديرو لكم فيديو باش تشوف. التوصيل راه 58 ولاية، نديرو la livraison في 58 ولاية. voilà، ها هو هنايا كي راه. وهذا مازال deuxième passage، parce que راني فهمت les clients باللي هنا هذا ال plafond تاعه راه شارب هذا le produit هذا، ماشي شراهم دايرين له. واه. هذه كانت هنا ambulance باينة تاع تعقيم ولا حاجة كيما. معليش، بصح المهم الوسخ اللي راه هنايا تسمى ماشي وسخ اللي نشوفوه دائما، والحمد لله وريقله. ça y est l'équipe، هذه هي. السلام عليكم خويا، يا درا النتيجه؟ ما شاء الله ما شاء الله. مريقله كيما تشوف في la vidéo في الفيسبوك، كيما تلقى عندي. ما شاء الله. ياسين، انا تعجبني غير la réaction تاع les clients. تاع الاولى. تكذب خويا، تكذب. نيشان، وفي الفيديو بزاف يقول لي راك تكذب، ماشي نكذب ما والو، انا نخدم خدمتي نيشان. هذه هي، بارك الله فيكم l'équipe.